السلام عليكم. تصريح خطير من حسام حسن يفاجئ به الأهلي بعد فوزه على بيراميدز ويسخر من الجميع بسبب النادي الأهلي. شاهد ماذا قال ويصعق الزمالك. تعالوا نشوف قال ايه بالفيديو. في البداية ياريت نعطر فمنا بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. بعد فوز النادي الأهلي على بيراميدز ليواصل الأهلي انتصاراته للمباراة رقم 13 على التوالي ليرتفع رصيده من النقاط إلى 60 نقطة ويتوقف رصيد بيراميدز عند 68 نقطة فقط. فقد صرح حسام حسن وأدلى بتصريحات لإذاعة الشباب والرياضة وقال: أولا أنا سعيد بفوز النادي الأهلي بصفتي أحد أبناء النادي الأهلي، وقد توقعت فوز النادي الأهلي على بيراميدز لأن هذه المباراة كانت حياة أو موت بالنسبة للنادي الأهلي، وقد حقق الانتصار وهذا الأهم في هذه المباراة. فهذه المباراة هي مباراة الفيصل في التتويج بالدوري، وإذا فاز الأهلي في الثلاث مباريات المتبقية له سيبتعد الأهلي ب4 نقاط عن بيراميدز. فأنا دربت بيراميدز من قبل أيام كان بيمتلك عبد الله السعيد، أيام ما كان عنده عبد الله السعيد وكينو، عندما كان يمتلك أفضل اللاعبين في مصر وأفضل محترفين أيضا. وبرغم كل هذه الإمكانيات لم نحقق أي بطولة مع بيراميدز، لأن باختصار بيراميدز لا يمتلك الطموح الكافي للتتويج بالدوري، خاصة أن الدوري هو البطولة المحببة بالنسبة للنادي الأهلي وبالنسبة لجماهيره. فكل الإعلام خاصة الإعلام الزملكاوي كان بيدعم بيراميدز قبل هذه المباراة، وبرغم كل هذا الدعم الأهلي انتصر في النهاية وحقق أغلى 3 نقاط هذا الموسم. فالدوري أهلاوي السنة دي كمان إن شاء الله، وبإذن الله هيتوج الأهلي في النهاية بالدوري. وأنا بوجه رسالة لميدو بعد تشجيعه لبيراميدز: ما ينفعش وعيب عليك لما تكون زملكاوي زي ما بتقول وتشجع أي فرقة تانية أيا كانت مين، مش علشان بيراميدز هو الخصم دلوقتي، هو اللي بيلعب قصاد الأهلي، وإن هو ممكن لو فاز على الأهلي ياخد بطولة الدوري فأنت تشجعه. لازم يكون عندك انتماء واضح للزمالك بدل أنت زملكاوي. وبعدين كفاية عن قفشة موجود في النادي الأهلي اللي دايما بيجيب القضية في الأوقات المناسبة، زي النهاردة في الدقيقة 85 قفشة جابها وخلص المباراة وانتهت لصالح النادي الأهلي. ودايما في النهاية بنقول مبروك للأهلي، ودي العادة والطبيعي، وهنقول هارد لك لبيراميدز اللي عمل مباراة أكيد قوية، ولكن في مثل هذه المباريات أهم حاجة النتيجة هي اللي بتحكم.